واش الخوت معكم عشمان اليوم جينا لكم برسمه جديده وشي حاجه مختلفه بزاف على داكشي اللي شفتو قبل. المهم خوت نخليكم مع الطراساج ونرجعوا. ها تشوف الخوت شي حاجه جديده راه نخليكنا نبداو وبيس ليكم ليتس جو. غنمشي نلبس التقاش رجعنا البرد شويه. يلا المهم الخوت رسمه سالينا. قولوا لنا كيفاش جاتكم في الكومونتيرات، واللي بغى يتواصل مع احسن رسام في العالم. اربط السلوبيه بركه بركه من الكذوب شويه. غتلقاو اللين ديال الانستغرام، راه كل نهار كنبوستي شي حوايج واعرين تماك وشي رسمات اللي غتلقاوهم بزاف. سو ما تنساوش دعمونا بلايك الفيديو، اللي مازال ما اشتركش ينزل يكليكي سبسكرايب ويفعل الجرس، وما تنساوش بارطاجيوه هادشي مع صحابكم باش تكبر العائله. نخليكم دابا مع تصوير سينماتيك. يلا ليتس جو الخوت وتهلاو في راسكم. باي باي.